خواتي مسخ عليكم، جيسبر راكم ملاح، باسكو حنا مالغري تو راهم يديروا لنا راح نكونوا ملاح، مالغري تو واش راهم يعني يحبوا يسكتونا، مالغري تو مازالهم يتهربوا فينا، بصح نبقاو ديما ملاح. اليوم حبيت نحكي لكم على اون افير لي ماذا بيا كاع لوبينيون بوبليك الجيريان، كاع الناس اللي يقراو الجيري بارت ولي ليكتور الكتريس تاعنا، وكاع الناس اللي يتبعونا سواء سور ام ال تي في ولا في لي فيديو اللي يديرون في الجيري بارت، والناس اللي يتلاقاو معنا برا واللي يشجعونا ولا يبعثوا لنا لي ميساج، ومالغري كو رانا في المنفى وبعاد ومازالوا الناس يبعثونا في لي ميساج دوبي لو بيي اكسيتيرا. حبيت نحكي لكم على اون افير اي جيمغي كو فو سويي سيت فواسي participer معنا في الكومبا هذا. vous devez participer dans ce combat، تشاركوا معنا في النضال هذا ضد المال الفاسد ومع الجزائر الجديدة pour la construction de l'Algérie de demain, pour la construction d'une deuxième république et pour la séparation de l'argent de l'oligarchie de la politique. تعرفوا باللي احنا في الجيري بارت تكلمنا بزاف على on a fait beaucoup d'enquêtes sur les oligarques algériens. Les oligarques algériens et les hommes d'affaires qui ont profité de l'époque de Abdelaziz Bouteflika, qui ont profité de leur amitié avec Abdelaziz Bouteflika, ou استغلوا الصداقة تاعهم و يعني le soutien تاعهم le 4e ou le 3e mandat jusqu'au même 5e mandat اللي حبوا يجوزوه والحمد لله ما جاش grâce يعني الشجاعة وفخامة الشعب الجزائري، grâce à la grandeur du peuple algérien. On a enquêté sur tous les oligarques هذو وتكلمنا عليهم وخرجنا لي زافير تاعهم وذكرنا ميم لي كونت بونكير تاعهم وقلنا واش عندهم في ليترونجي واش عندهم في الجزائر، وتسائلنا في بعض كي كنا عندنا ادله باللي هذو لي زافير ايتي لي زافير ايليغال وما يقادوش القانون الجزائري، قلناها بكل شجاعه من قبل بطريقه مباشره قبل ما يبدا الحراك. وحنا شخصيا عندي الجيري بار درناه في شهر ماي 2017، يعني بين 2017 شهر ماي 2017 و 22 فيفري 2019 خليكم تحاسبوا. كنت في الجي، كنت في الجزائر ندير لي زيميسيون تاعي ونتكلم بطريقه على حقره الجزائريين وعلى الرشوه والتشيبا والبقشيش والحقره اكسيتيرا، وكيفاش هذو الناس بطشوا يستعملوا دراهمهم وتفرعنوا وحبوا يسكتوا الجزائريين ويدوا يعني بامتيازات، الدوله تعاونهم بالامتيازات وبلي كريدي بونكير باسكو هما ايزون سوتنو لا كومباني الكتورال تاع الكاتريام موندا سورتو بدات من الكاتريام موندا، حبوا كاع يدوا وينهبوا كاع البلاد. انا لحد الان حبيت دائما نحبش نحكي بزاف على روحي، ولكن اليوم سحقيتكم وماذا بيا كاع تجوا لو 18 جوان ان شاء الله او تريبيونال دو فونتينبلو. السي محمد العيد بن عمر رفع بنا دعوة قضائية هنا في فرنسا في تريبيونال تاع فونتينبلو. هذا تريبيونال تاع فونتينبلو اللي جاي في ايونيور دو باري. السيد عمار بن عمر راح جاب لنا افوكات هنا في فرنسا ودفع، هو عنده المال بيان سور، هو عنده دراهم اكسيتيرا، ويقول بلي هو راهو ضحيه تاع ضحيه عبد السمار وضحيه الجيري بارت وضحيه الناس اللي يتكلموا على الفساد واللي يتكلموا ويدومونديو له يعني ويسقسوه من اين لك هذا. وهو يقول باللي انا تهمته بالباطل. سي محمد العيد بن عمر رئيس مركب بن عمر le groupe président du groupe بن عمر il m'accuse de l'avoir diffamé et d'avoir dit des contre-vérités. واش يدوموندي لي يا جماعه؟ يدوموندي لي 20 000 euros le milliardaire عمار بن عمر، le milliardaire محمد العيد بن عمر، lui qui pèse plus de 500 millions de dollars, lui qui a financé le 4e mandat de Abdelaziz Bouteflika. Il l'a dit de manière officielle, de manière publique, dans un communiqué fait janvier 2018 où il dit je soutiens le 5e mandat. Ou même il a même considéré dans un communiqué c'est de la diffamation de ne pas soutenir une information comme quoi le candidat Ali Gdiri. راح دار un communiqué قال لهم c'est de la diffamation et je soutiens Abdelaziz Bouteflika, je n'ai jamais retiré mon soutien à Abdelaziz Bouteflika. هذا قالها هو شخصيا dans une déclaration publique والكومونيكي كاين وموجود وعندنا نسخه منه اكسيتيرا. هذا الانسان اللي داير امتيازات كبيره واللي مر الكاتريام موندا يعني اون ايشونج دو سوتيان au 4e mandat d'Abdelaziz Bouteflika ou la présidente de la chambre algérienne du commerce de l'industrie هو او يقول باللي انا جلي ديفامي ويطلب مني 20 000 euros ويقول باللي واش يدوموندي خلص يعني اون افوكات وخلصها غاليه على حسب المعلومات اللي عندنا، ويطلب من العداله الفرنسيه
هذا اليوم يعني هو اللي كيسوتني عبد العزيز بوتفليقه، كيسوتني لو ريجيم عبد العزيز، هو رمز من رموز لوليغارشي مع صاحبه علي حداد، واللي علي حداد اللي راه في الحراش كما على بالكم. جو رابيلكم محمد العيد بن عمر ايتي اوسي فيس بريزيدون دو اف سي او دو علي حداد، يعني كان عنده منصب سياسي، كان عنده منصب في اف سي او علي حداد، وكان نيميرو 2 براتيكمون مور علي حداد. وعلي حداد راه في الحبس على بالكم بلي زافير تاع علي حداد، وعلى بالكم بلي بن عمر حاجه كاع الجزائريين على بالهم بها بلي لا سوتو الكاتريام موندا، وكان بطريقه علنيه. وحكيت لكم على الكومونيكي اللي داروا على السانكيام موندا والامتيازات اللي داو. انا درت لي زارتيكل على الامتيازات اللي داوهم، وتكلمت سورتو على الشركه اللي دارها هو في لا سويس باسم خوه، alors que خوه عايش في قالما، لا ريزيدونس تاعو بقالما، راح حل اون سوسيتي في لا سويس، يجي دوني لو نون سا سوسيتي، وقلت وين جايه في لوزان، وكتبت كاع مقالات. هو او يهدد فيا، هذيك الوثيقه تاع التهديد تاعو باللي لو كان جو روتير با لي زارتيكل اللي كتبتو عليه، هاهم ليك عطى ميم اسامي لي زارتيكل وعطى كلش بلي باساج تاوعي، كوم كوا il va demander à la justice française de me condamner à 20 000 euros. يعني شوفوا كيفاش كالكو ارتيكل écrit par un journaliste زوالي منفي من بلادو، ما تجوش العيد ني مع ماليه ني مع ولادو ني مع يماه ني ما يشوف عائلة تاعو من بعيد. يعني quelques articles que j'ai écrit comment ils font mal, comment ils peuvent faire mal à un oligarque algérien qui pèse plus de 500 millions de dollars، اللي حاكم لا شامبر الجيريان دو كوميرس ودو لاندستري. ما شفنا حتى الفايده تاعو، لو موندا تاعو ما شفنا كوميرس، ما شفنا اندستري في الجزائر. برادر وادو علي حداد في لو اف سي او يروح حتى لفرنسا باش يستعمل المال تاعو باش يقهر صحفي جزائري، خرج له وثائق برهان وخرج له توت لي بروف باللي عنده شركه في لا سويس، والشركه هذه في لا سويس. وانا تساءلت بطريقه دو مانيير توتالمون ليجيتيم خاطري خواتاتي، انا ما عندي حتى مشكل مع محمد العيد بن عمر، ما نعرفه ما تلاقيت به، ما راه نسيبي، ما كليت معاه حلوه، ما شربت معاه لاتاي. جو نكوني نادونا نحكي لكم الحكايه باش جزائريين، جو فو بروندر تيمون تو لي زالجيريان. انا ماذا بيا هي القضيه السياسيه الاولى هنا في اوروبا، اول قضيه سياسيه في اوروبا راح تكون خارج الوطن، راح تكون 18 جوان ان شاء الله، 18 جوان في محكمة فونتنبلو اللي جاية ا 1 اور دو باري. ماذا بيا كاع الجزائريين يحضروا هذه المحكمة هذه ويجوا يشوفوا بعينيهم كيفاش ان ملياردير جزائري، ان ملياردير الجيريان بدراهمو سيتيرا، يعني نون سولمون ما يحشموش بعد ما يزون سوتنيو لو ريجيم تاع بوتفليقه، وشفنا النظام تاع بوتفليقه وين دانا، وشفنا باللي الملايين من الجزائريين خرجوا شافوا بلي حبوا يجوزوا لنا ان كادر يا جماعه، حبوا يستعملوا ان كادر تاع انسان مريض ما يهدر ما يندب، حبوا يستعملوه. هذا الانسان عنده ان كومينيكي خارج ديريكتومون، هو يقول باللي انا جوسوتي عبد العزيز بوتفليقه. هذا الانسان ما راحش يستعمل العداله الجزائريه، ودوك نقول لكم على ما استعملش العداله الجزائريه، راح يستعمل العداله الفرنسيه باش يطلب عليا لورو باش نخلصوا انا 20 000 يورو ونحيلو هادو لي زارتيكل. واش يقول في لي زارتيكل؟ لي زارتيكل خرجت لي بروف لي ستاتيو تاع لونتربريز تاعو في لا سويس. اسكو سي لا ديفاماسيون كي تخرج انت وثيقه وتقول باللي ها واش عندك في لا سويس؟ اسكو كي خرجت له لونتربريز وتسائلت وقلت باللي هذه لونتربريز تاعو في لا سويس يقدر يستعملها باش يدير لا سورفاكتوراسيون؟ هو راح سبني دون ان كومونيكي وقال بلي انا جو سوي ان سومور دو لا، وسبني وشتمني، ولي ما يعطينا لي بروف ويبين الجزائريين بلي انا يكون لك راجل سي بن عمر، وبين الجزائريين بلي انا راني غلط، بلي الاستثمارات تاعك في سويسرا استثمارات يعني عندهم غرض اقتصادي، وعندك لوتوريزاسيون تاع لا بونك. انا واش قلت؟ قلت في زارتيك تاعي يا جماعه كو دي لا لوا الجيريان، لا لوا الجيريان، لا لوا لو ريغلومون 0701 تاع بونك d'Algérie في الارتيكل تاعو 8 و 7 اكسيتيرا il explique que ان الجيريان اللي عايش في الجزائر كي ريزيدون الجيري ما عندوش الحق يكون عنده ممتلكات في الدول الخارج. الممتلكات هذه لا با دروا دافوار دي زافوار بانكير سمحوا لي ولا ايموبيليير à l'étranger qui seront financés par son argent gagné en Algérie. وهذا القانون نعم. انت يا خويا انا جبت لك الملف وخرجت لك الوثيقه يا سي بن عمر باللي خوك دار بلا ريزيدونس تاعو تاع قالما راح دار شركه في سويسرا. هل من حقك انت بدراهمك اللي تربح بهم بالجزائر تروح دير شركه في سويسرا، والشركه هذه راك تقول باللي انت تستعملها باش تسوق يعني بور كوميرسياليزي اكسبورتي لي برودوي كو tu fabriques. Qu'est-ce que tu fabriques? Tu fabriques pas des iPhones, tu fabriques pas des machines industrielles, tu fabriques du couscous et des pâtes et des produits alimentaires. وعلاش تروح لا سويس
qui est un paradis fiscal, تروح لوزان pour commercialiser du couscous algérien ولا المقارون اللي تخدموها في قلمة. فهمنا برك سيدي كسؤال. وانا وماذا بيا كاع الجزائريين يجوا الفوتن بلو ويدومونديو هذا الام دافير هذا ويسقسينا ويفهمنا وعلاش تستعمل سويسرا وتستعمل لوزان باش تبيع الكسكسو في اوروب في العالم. انا ما جدت شركه في تونس في فرنسا في الدوله وين كاين ضرائب وين كاين لا ترونسبارونس. بوركوا تا اوتيليزي اون سوسيتي انسويت دون ان بارادي فيسكال. هذا حقي انه تسال اسكو سي لا ديفاماسيون. كي صحفي جزائري يتساءل سيت كيستيون كي ليجيتيم افيك دي دوكيومون ا لابوي. ثاني تكلمت على البروجي تاعو اللي داه في قرصو سور ان تيران تاع 14 هكتار كي تي نونتربريز بوبليك تاع ابارتونون او جروب الرياض وين في السبعينات والثمانينات كانت الشركه هذه فيها ازدهار يعني بروسبيريتي. كنا نخدموا لي برودوي اليمونتير جاو حبوا يديروا معاه شراكه 60 40% وهو داها بطريقه ما فهمتش انا اسكو انا بوزوان اون سوسيتي كي مارش بيان يعني سي بوبليك. جزنا العيا العشريه السوداء وخرجت نيتي تكنيك اللي تقول بلي الماتيريال تاعها كان يسوى اكثر من 100 مليار وليتي تكنيك هذيك عاودوا ترافيكاوها في نظام بوتفليقه اللي كان بن عمر يعاون فيه ويساندو باش يردوا باش يطيحوا قيمه الماتيريال ويعاودوا يبيعوا الماتيريال ويليكيديو لونتربريز ويمدوا له البروجي ليه يديه ومن بعد خرجت له وثيقه رسميه واخرى باللي دا كريدي تاع 100 مليار نبيه وهذو كاع بالوثائق وفي لي زارتيكل. هل هذه سي لا ديفاماسيون؟ علاش ديت الكريدي تاع 100 مليار بور فينالمون البروجي تاعك قعد شهرين وخدمت به زوج خبزات برك. لو بروجي نا ميم با ايتي في. انا اتصلت بك وعندي ان تيموا وحنقدر كاع الوثائق العداله الفرنسيه. كاع الوثائق اللي عندي سوف تقدم للعدالة الفرنسية. Je vais tout donner, tous les documents que j'ai au niveau de la justice française. Et j'ai même des témoins qui attestent que j'ai pris contact avec le groupe Ben Ammar. Il n'a jamais voulu me répondre. J'ai pris contact avec l'entourage de monsieur Mohamed Laïd Ben Ammar. Il n'a jamais voulu me répondre. Insan hada au contraire هددني, il m'a menacé, il m'a snobé, il n'a jamais voulu me répondre. واليوم راه هو يعوز dire qu'il est victime. أنا نعطيكم سؤال يا جماعه روحوا تشوفوا بعينيكم باللي لو ترافاي لو جورناليزم دانفستيغاسيون يديرونج وماذا به هو. دوك نعطيكم الحقيقه تاع لافير هذه. بوركو مسيو بن عمر بن عمر مسيو محمد العيد بن عمر veut supprimer mes articles obligé via la justice française à supprimer mes articles. لأنه سي محمد العيد بن عمر depuis le déclenchement de mes articles et depuis le déclenchement depuis l'émission que j'ai faite sur MLTV il fait l'objet d'une enquête judiciaire en Algérie. عنده او تحت لونكيت جوديسير في الجزائر. وسائل الاعلام الجزائريه هي اللي كتبت ثاني باللي داروا له اي اس تي ان. ودوك نعطيكم النيميرو تاع الاي اس تي ان تاعو وتاع وتاع لونكيت. دوك نعطيكم لو نيميرو تاع لونكيت يعني وزيد سيرمون ماشي انني نقولها ان ميديا فرنسي اللي اسمه ماغرب انتيليجونس يقول باللي محمد العيد بن عمر راهو هارب ماهوش من با في التراب الوطني. ما حابش يدخل التراب الوطني لانه ماهوش حاب يدخل لانه خايف من العداله الجزائريه اللي تحوس عليه. يعني علاه سي بور سا جاي يحاسب هنا في فرنسا باسكو على بالو بلي في العداله الجزائريه راهو مطلوب عندها. انا نعطيكم يعني في فرنسا ماشي انا نقولوا حتى الصحافه الجزائريه خرجت ونعطيكم مثلا ميم لي نيميرو سمحوا لي برك زوج دقائق باش تشوفوا بعينيكم. نعطيكم لو نيميرو تاع العداله الجزائريه ودات الور le numéro, chauffe, le tribunal, le parquet de Sidi Mohamed a ouvert une enquête sur Mohamed El-Aïd Ben Ammar portant le numéro 19-00016. هاوليك النيميرو تاع الدوسي تاع عمار محمد العيد بن عمر في العدالة الجزائرية 19-3016. زيد داروا له une fiche d'interdiction de sortie du territoire national qui a été établie en date du 24 avril 2019. من 24 افريل 2019 هو ممنوع من الخروج من التراب الوطني. ابارامون لو باركي تاع سيدي محمد او يونكيت على لي كريدي بونكير اللي داهم مع محمد العيد بن عمر. وانا خرجت وثيقه رسميه تقول بلي محمد العيد بن عمر دا 111 مليار وتسالت عليها. هو حاب il veut m'obliger justement à supprimer cet article parce que على بالو بلي لي سيرفيس دو سيكوريتي et les enquêteurs algériens راهم يخدموا عليه. زيد لو باركي عم حابين يعرفوا اسكو لي زافونتاج اللي داهم مع محمد العيد بن عمر يعني ابري مور التمويل تاعو لا كومباني الكتورال تاع بوتفليقه في 2014 وفي 2019 باسكو هو قد دار كومونيكي اونكور اون فوا ويقول مع العهده الخامسه. لي زونكيتور تاعنا يحاولوا يعرفوا سي ان بريجيديس
sur la réalisation et la livraison de projets de développement à travers la saignée du trésor public. On a enquêté sur la surfacturation, donc on a enquêté sur les soupçons, من الشركه اللي دايرها هو في سويسرا هو يقول راهو يسوق او يكوميرسياليزي بها il est en train de commercialiser uniquement de macaron وكسكس. انا كي شفت لو ستاتيو قلت بلي يقدر يدير بها دي ريستورون، يقدر يدير يسلف ويدير بها دراهم. هذه سي ديفاماسيون خاوتي خواتاتي. انا جوغي ايمي كنت نحلم لو كان هذا لو بروسي يندار في بلادنا الجزائر. الله غالب انا راني منفي وكنت تعرفوا حكايتي وكنت تعرفوا بلي ما نقدرش ندخل الجزائر واني ما داروني في السجن وحرقوا ودناو لي العائله تاعي وانا بالكم كاع واش داروا اخر جزائريين يعرف حكايتي. Je n'ai même pas besoin de la raconter et je suis pas là pour parler de moi-même. Moi je suis là pour parler d'une affaire publique. Je veux inviter tous mes compatriotes qui habitent en France ou qui habitent à l'étranger à venir nous soutenir dans ce procès politique contre un oligarque algérien qui a soutenu activement le régime de Abdelaziz Bouteflika et qui l'a financé. Hada Mohamed Aïd Ben Ammar, c'est la fabrication du régime algérien. اليوم apparemment d'après malgré mon intelligence هارب ما راهوش في البلاد. نقطة استفهام. عطيت لكم النيميرو تاع لونكيت جوديسير اللي داروها عليكم، عطيت لكم لا تاع لي اس تي ان تاعو. لماذا ما يروحش لخط العدالة الجزائرية ويبرهن باللي هو راه بريء، يجي لهنا ويستعمل المال تاعو في فرنسا باش يحتم عليا انه انا ماذا بيا كاع الجزائريين فون ديفوزي كاع لي زارتيكل هذو اللي كنت قريتوهم اما عندكم بو لي زافي توس لي وشفتوا كاع لي ميسيون تاعكم كنت عارفوا الخدمه تاعنا. اليوم النضال تاعنا ما راهوش نضال شخصي، سي اون لوت. C'est un combat qui est collectif. Nous avons besoin de votre soutien. Nous avons besoin d'avocats. Nous avons besoin de militants. Nous avons besoin de défenseurs. Si on veut construire l'Algérie de demain, il faut que ces oligarques algériens rendent leur argent, rendent des comptes, rendent des explications et arrêtent de se faire واذا مبحوثين في الجزائر يدخل بلادو ويحوس ويهضر مع العداله تاع بلادو، ما يستعملش العداله الاوروبيه ضد صحفي زوالي اكسيتيرا. انا ماذا بيك اليوم كاع الجزائريين يتحملوا مسؤوليتهم. تحبوا نبنوا بلادنا تاع غدوه لازم كاع تحملوا مسؤوليه، لازم كاع تحملوا مسؤوليتنا. الخروج برا بالجمعه نقولوا يتنحاو بوقت ça ne suffit pas. Il faut des procès, il faut de la justice, il faut vraiment se battre jusqu'au bout. Et maintenant je vous dis, ce monsieur, il est là, il sera là. Je ne sais même pas s'il aura le courage. Je dis même pas, je ne sais même pas s'il aura le courage de venir m'affronter au tribunal le 18 juin. Mais j'ai le courage de venir affronter. Moi, simple Zawali, avec tous les milliards qu'il peut avoir, avec tous les grands avocats qu'il peut payer en France. Je viendrai le 18 juin et je suis prêt à affronter Ben Ammar, Ali Haddad, Oujma'a, G'a, etc. Les Mqadrin, ils viennent m'affronter. Moi, je voudrais juste savoir, Yajma'a, ce combat n'est pas le combat de Abdel Samar, c'est le combat de tous les Algériens. Alors aux Algériens et aux Algériens de venir nous rejoindre, d'assister avec nous et de nous soutenir parce que لو كان l'oligarchie تبقى هي تحكم في البلاد والله غير يروح بوتفليقه ويروح سعيد كابابيجو لي بير عليهم.